هعتبر دي قعدة بنات وهحكي لكم عن حاجة حصلت معايا امبارح. وحقيقي انا من امبارح مش قادرة اصدق اللي ربنا هو عايزني او هو ربنا اختارني ان انا يعني اكون احسن واكون في مكانة احسن من اللي انا فيها دلوقتي. كنا في مشوار وبالصدفة يعني قابلنا واحدة. الواحدة دي ما شاء الله عليها، يعني هي ملتزمة جدا وعارفة ربنا قوي وكده. فكنت بتكلم معاها يعني وبقول لها قد ايه انا في جهاد مع نفسي، انا نفسي البس الحجاب وصح، يعني انا لابسه الحجاب بس مش لابساه بالطريقه الصح، ونفسي اوي البسه كده، وكذا مره اجرب واشتري حاجات وكده ومش بلبسها. ومش عارفه في حاجه بتخليني مش عارفه البس كده او مش عارفه امشي كده، او حاسه ان ده مش ستايلي، حاسه ان ده مخليني كبيره مش عارفه ايه. ردت عليا قالت لي هو انتي بتعملي كده علشان مين؟ يعني انتي بتلبسي وبتشيكي وبتعملي كده عشان مين؟ فمعرفتش ارد طبعا، يعني انا مش عارفه يعني ايه بعمله عشان مين. انا بعمله عشان نفسي، علشان اما ابقى ماشيه ابقى حاسه ان انا شكلي حلو راضيه عن نفسي كده. بس طلع ده مش هو الصح خالص. يعني المفروض انا قبل ما انزل الشارع ابص على نفسي اشوف يعني هل ربنا راضي عني وانا لابسه كده؟ اللبس اللي انا لابساه ده لو انا مت بعد الشر ولا حصل لي حاجه، يعني مصيري هيكون ايه؟ قالت لي حاولي دايما تفكري انتي هتسيبي ايه وتسيبيه وانتي مقتنعة عشان خاطر ربنا، وشوفي عوض ربنا عليكي هيبقى عامل ازاي. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. فبجد حسيت ان هي يعني شجعتني بكلمات بسيطة وكلام قليل قوي، يعني هي ما قعدتش تحكي كتير، وقعدت تقولي انتي بايديكي تختاري الجنة او تختاري النار. يعني احنا مخيرين نختار كده. ربنا امرنا ان احنا نلبس الحجاب ونصلي النوافل ونقرا الاذكار وكده. فانتي براحتك، عايزه تختاري تعملي الطريق ده اختاريه، عايزه تختاري الطريق ده اختاريه. ربنا مش مخلينا مجبرين على حاجه. بس اللي عايز الجنه بيعمل ايه؟ بيجاهد. الجنه حلوه قوي ومستاهله ان احنا نجاهد عشانها. وحاولي وتعالي على نفسك وجربي، هتلاقي ان انتي كل مرة بتقفي قدام المراية وبصي على نفسك وعلى لبسك، هتلاقي ان انتي كل مرة عايزة تبقي احسن وعايزة تبقي محتشمة اكتر وعايزة ترضي ربنا اكتر. لان الحجاب ده هو مش مجرد بس طرحة انتي بتعمليها، لا، الحجاب ده هو بيحجب عنك حاجات كتير فعلا انتي ممكن تعمليها غلط. فروحت البيت بقى بعد ما قابلتها وكده، وانا بقلب في الموبايل لقيت كل تقريبا الفيديوهات اللي بتظهر لي عن الموضوع ده. فاللي هو انا حسيت قد ايه بجد ربنا، يعني وربنا بعت لي كل الناس عشان ربنا عايزني ارجع وعايزني التزم و... وانا اللي يعني بقاوح. فبجد امبارح خدت القرار ان شاء الله يا رب وربنا يثبتني. وقلت ان شاء الله انا مش هبقى برضو، يعني مش هبدأها جامد قوي واتحمس قوي عشان برضو خايفة ان انا ارجع تاني. بس على قد ما اقدر ان انا هلبس حاجات واسعة فضفاضة ما بينش حاجة كده، وابقى نازلة راضية عن نفسي ان انا ساترة نفسي وان انا مش هغضب ربنا. يعني ان انا نازله وعارفه ان اللبس ده ربنا راضي عنه، وربنا لو حصل لي اي حاجه ولا اي مشكله حصلت لي في الطريق، انا واثقه وعارفه ان انا مش بغضب ربنا في الطريق. فجربت يعني وقلت ان شاء الله هبدأ وكده، وقلت اجي احكي لكم القصه دي ممكن تلمس برضو قلب حد زي ما هي لمست قلبي كده، ونشجع بعض ان احنا نبقى احسن ونقرب لربنا. وكل حد مر بتجربه زي كده او شبه كده يقول لنا عليها، ونشجع بعض علشان نبقى احسن، وان شاء الله نشجع بعض ان احنا ندخل الجنه سوا. لان بجد فعلا الجنه حلوه قوي وعايزه جهاد كبير قوي، وتستاهل اللي احنا نحارب ونحاول عشانها.